الشيشان بتعرفها؟ طبعا. جنب روسيا. وغالبيتها مسلمين. كلها برد. طبعا بعد في هذيك المنطقة. ولكن المعلومة الجبارة اللي هي الشعب الشيشاني يمتلك حمض نووي DNA مختلف عن كل هذه البشرية. ايش؟ لا هي ايش بالضبط، بس وين العادات والتقاليد الموضوع؟ الشعب الشيشاني يا عبد الله ما بيزوجوا الا انفسهم، بمعنى ذكورهم لا يتزوجوا الا من بنات الشيشان. نفس ال DNA. اما بناتهم مسموح يتزوجوا في اي بقاع العالم. اما لحظة، لحظة، اما لحظة. اولادهم، خلينا نركز. اولادهم الاولاد لا يتزوجوا الا من بنات الشيشان حتى يحافظوا على الحمض النووي الشيشاني، ولذلك يقال أن الحمض النووي الشيشاني يميز عن كل الأحماض النووية في كل هذا العالم على طيب شو الإطلاق. المميز في الحمض؟ يسموه ال blue blooded. ايش؟ blue blooded؟ الدم الأزرق. Game of Thrones هاي. والله العظيم. كم المعلومة هذه الجبارة؟ هل كنت تعرفها من قبل يا عبد الله؟ والله لا والله ما أعرفها. جنون عظمتهم، يعشقوا بعضهم، يعشقوا بعض، ممنوع تطلع برا، بنحب بعضنا خينا. شيشاني شيشانية. شيشاني ياخذ شيشانية. جميلة مو بجميلة كيفك متدبس فيها. هم شعب جميل، لأنه أنا وصلتني معلومة من الجبل الأسود إنهم هم إقليم في روسيا. دام فيها روسيا خذ جمال.